ومرحبا يا احلى وردات في كل العالم. كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بالف خير وانتم عم تتابعوا فيديو اليوم. اليوم الفيديو رح يكون عبارة عن رح ارد على اسئلتكم ورح اجاوب انا عليهم. وهلا اذا بدكم تشوفوا الاسئلة عشان تعرفوا هالمعلومات عني خليكم لنهاية الفيديو. حبايبي نزلت لكم هال post وقلت لكم اسالوني اسئلة، وهلا حبيت اني ارد على اسئلتكم. واول سؤال بيقول في كم عمرك في اي صف؟ عمري 10 سنين ورح السنة الجاية رح اروح على الصف السادس. شو اكثر اسم بنت بتحبيه؟ بحب اسم شام وبحب اسم سمر. اي يوم وتاريخ عيد ميلادك؟ 1/1/2008. مين تحبي اكثر، امك ولا ابوكي؟ بصراحة انا ما بفرق لا بين ماما ولا بين ابوي، بحبهم اثنيناتهم. تحبيني؟ أه بحبكم كلكم ورداتي. انت كنت باي مدرسة والحين باي مدرسة؟ كنت في مدرسة التفوق وهلا بمدرسة جوهرة مسقط. شو اكثر شي بتحبيه في حالك واكثر شي بتكرهيه؟ يعني هالسؤال اجاني قبل يوم اسئلة واجوبة المرة الاولى. اكثر شي بحبه في حالي مثل ما شفتوا عيوني، بس هلا بحب اكثر شي شعري وعيوني، يعني اكثر شي عيوني. اكثر شي بكرهه بحالي، ما عندي شي بكرهه بحالي. كم طولك؟ طولي 155. هلا السؤال اللي بعده بيقول الوانك المفضلة؟ بحب ال pink وال black وال white. جمالك cute، merci كلك ذوق. اكثر YouTubers مفضل؟ يعني صراحة ما شاء الله كتير YouTubers عندي مفضلين، بس المفضلين اكثر شي نارين وشيرين وسيدرا، قناتهم بتجنن وانا كتير بحب اتابعهم. شلون تستخدمين للعناية في بشرتك وفي شعرك؟ بشرتي صورت فيديو للعناية في بشرتي، الرابط بال bio، كلكم روحوا شوفوا. وبس شعري طبيعي ما بستخدم له شيء ولا زيت ولا اي شيء. السؤال اللي بعده، فكرتي شي مرة تهربي من المدرسة؟ انا رغد من سوريا بحبك، وانا كمان بحبك رغد. و اذا فكرت، ايه فكرت شي مرة اهرب من المدرسة، كان يعني هربت من اللقاح. وهلا نروح للسؤال اللي بعده. من وين انتي؟ انا من سوريا وبالتحديد من حلب. كونك صغيرة مين اللي بيساعدك بالتصوير ومين شجعك على القناة؟ صراحة مين شجعني على القناة؟ يعني اهلي كلهم، بس ريان اكثر شيء. ويعني مين بيصورني؟ اختي ريان كمان بتصورني، وانا بشكر ريان اختي على انها بتصورني كثير، تتعذب على فكرة معي. هاد كان كل شيء لنهاية فيديو اليوم، بتمنى يكون عجبكم واستمتعتوا فيه. إذا حبيتوا لا تنسوا ال like، وصلوني ل1000 مشترك please، ولا تنسوا هاشتاج حملة توصيل روان beauty ل1000 وردة. وهلا بدي أقول لكم أنا بحبكم كتير كتير كتير. Bye.